بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد الببلي ودرس احترافي جديد من دروس احتراف الإليستريتور. النهاردة هنتكلم عن الديجيتال ارت والفيكتور ارت وايه الفرق بينهم، وازاي نقدر نعمل رسمة لشخصية واقعية على الإليستريتور بالفيكتور ارت. خليكم معانا وتابعونا. مبدئيا لو انت اول مرة تعمل فيكتور ارت، خلينا نتكلم لمدة 5 دقايق عن الفيكتور ارت والديجيتال ارت وازاي نقدر نرسمهم وايه الادوات المستخدمة في رسمهم. اما لو انت عارف ايه الفرق ما بينهم، تقدر ان انت تقدم الفيديو وتروح على التطبيق على طول. لو احنا فتحنا جوجل وكتبنا مثلا ديجيتال ارت، لاحظ الصور اللي بتظهر لك بتكون صور شبه واقعية كأنها مرسومة لصورة حقيقية. خلينا ننزل صورة ونكبرها. لاحظ معايا الفرش المستخدمة في الرسم بتكون متداخلة، ومزج الألوان بينها بيكون واقعي جدا. هو ده الديجيتال ارت، وغالبا بيكون مرسوم على الفوتوشوب. وكمان يعني بيطلع نتيجة أفضل لو الأدوات المستخدمة فيه جهاز لوحي أو قلم للرسم اللمس. ده بيديك نتيجة ممتازة وبيطلع لك الشغل ده اسمه ديجيتال ارت. أما بالنسبة للفيكتور ارت، لو برضو رحت على جوجل وبحثت هتلاقي صور بالشكل ده. لاحظ معايا هنا ان الشعر عبارة عن خطوط، مش مفهوش تداخل. خلينا برضو نجيب صورة اوضح. يعني مثلا لو جبنا صورة زي دي، نزلناها وكبرناها، لاحظ ان الاضاءة هنا او الاماكن الفاتحة والاماكن الغامقة ما هي الا اشكال مرسومة، بس بتديك ايحاء ان هي اضاءة او ظل. ودي بتكون أقرب منها لصور الكرتون أو الرسوم المتحركة أكتر من الحقيقة. بس ده فن برضو كبير، في ناس كتير جدا محترفاه بيطلعوا نتائج هايلة ومتخصصين فيه. النهاردة هنتعلم ازاي نشتغل فيكتور ارت بطريقة بسيطة. أنا كنت عملت رسمة قبل كده على الإليستريتور ياسمين عبد العزيز. دي الرسمة الأصلية ودي النتيجة النهائية بعد ما أنا رسمتها. لاحظ معايا ان مثلا المكان ده اللي هو الظل بتاع الشعر هو عبارة عن شيب زي ما انت شايف. هقدر ان انا كمان احركه. عبارة عن طبقة انا مقلل الاوبسيتي بتاعتها. لو انا زودتها بتكون باللون ده. مجرد ان انت تقلل الاوبسيتي وتحطها في المكان المظبوط بتاعها بيديك ايحاء ان هي ظل. وطبق الكلام ده على كل الاشكال، من العين والانف والحواجب والفم والمناخير، كل حاجة. دي عبارة عن رسومات أو طبقات أنت راسمها بإيدك. تمام. مبدئيا خلينا نتكلم عن الأداة اللي احنا هنشتغل بيها. احنا ما تخافش، احنا مش هنشتغل بالبين تول، لأن أنا عارف إن في ناس كتير وخصوصا الناس المبتدئين ما بيحبوش أداة البين تول وبتكون صعبة بالنسبة لهم. لكن صدقوني هي أداة سهلة جدا لو انت بس اتمرست على استخدامها. احنا النهاردة مش هنشتغل بالبين تول، احنا هنشتغل بالبنسل تول. بنسل تول زيه زي البين تول بالظبط، لكن تقدر ان انت تعمل انحناءات بكل بساطة وانت ماشي بالماوس. واللي بيميزه ان هو بيديك نقاط انكر بوينت على الشكل بتاعك، بحيث ان انت لو مثلا رسمت جزء وحبيت ان انت تكمل بعد كده، لاحظ البنسل تول عمل شرطة جنب القلم. ده معناه ان انت تقدر تكمل. لو عامل نجمة يبقى انت هترسم خط جديد. لو عامل شرطة تبقى انت كده بتكمل بخط سابق. ولو عامل معاك دايرة زي كده يبقى معنى كده ان الشكل هيتقفل خلاص، وان شبه دائري او يعني الشكل خلاص اتقفل وتقدر ان انت دلوقتي تلونه. دلوقتي انت ممكن تقدر مثلا تديله اي فيل بدون ستروك، فبالتالي هيبقى معاك الشكل ده. هو ده اللي انا اعتمدت عليه في الرسمة بتاعت النهاردة. زي ما انتم شايفين كلها عبارة عن شيبس زي كده بدون ستروك. تمام. طيب في طرق تانية كتير جدا للرسم. انت بنفسك تقدر ان انت تعمل طريقة لنفسك للرسم اعتمادا على الادوات اللي انت تعرفها. يعني في مثلا ناس بترسم بالفرش او حتى بالبنسل تول، بس بيدي ستروك ما بيديش فيل. يعني مثلا بيكون حدود خارجية للصورة، يعني مثلا زي كده بيدي خط خارجي مثلا اسود. تمام.
زي كده، ويقلل الستروك بتاعه زي ما هو عايز، وبعد كده يعيد على الرسمة كلها ويعملها خطوط زي كده، ويبدأ ان هي يلونها ويسيب الستروك زي ما هو. ده نوع من انواع رسم الفيكتور ارت اللي هو معتمد على الستروك. تمام. في نوع تاني زي ما انت شفتوا اللي انا بعمل شيبس بس. في نوع تالت بيعتمد على الميش تول، والنوع ده بيبقى واقعي اكتر وبيبقى قريب من الديجيتال ارت اكتر، بيبقى كأنه شغل على الفوتوشوب وبيديك اشكال واقعية. انا استعملته هنا في الرسمة دي عن في الرقبة. الرقبة رسمتها بالميش تول، يعني عبارة عن مربع، جبت مربع بالطريقة دي ورسمته كده، وبدأت ان انا اظبط الزوايا بتاعته. قبل ما بتظبط الزوايا بتحط له المحاور الأفقية والرأسية دي بالميش تول، وبعد كده بيسمح لك ان انت تحرك النقاط بحيث ان انت تديله الانحناء اللي انت عايزه. بعد كده بتيجي على كل نقطة زي ما اتعلمنا في دروس المبتدئين ازاي نلون بالميش تول. تجيب أداة التحديد وتحدد كل نقطة وتديها اللون اللي انت عايزه. تمام، زي كده مثلا. فبالتالي النتيجة بتطلع لك واقعية أكتر زي كده، من غير ما تحتاج إن أنت تحط مثلا هنا في إضاءة، ما بتحتاجش إن أنت تحط هنا شكل منفصل أو شيب علشان تدي إيحاء إن في إضاءة أو في شادو. تمام. كمان استخدمته في اللسان. لاحظ معايا اللسان برضو نفس الحكاية، ده مجرد شكل معمول بالمش تول. لو انت شفت الشكل الأصلي اللي هو ده، انا عملت الشكل ده وحطيت له مش تول، وبدأت ان انا اخد الالوان من الشكل الاصلي لحد ما طلع معايا بالنتيجة دي. تمام. طيب دي برضو طريقة من طرق الرسم ان انت تعتمد على المش تول. يعني انت ممكن تعمل الوش كله مش تول، وبعد كده تقسمه مثلا هنا في اضاءة هنا مفيش اضاءة، وبعد كده تضيف له رسومات العين والحواجب وهكذا، بحيث ان يبقى كل الاشكال عندك فيها مش تول، فبتديك شكل واقعي اكتر بكتير من الرسومات الفيكتور العادية. دي طريقة. في طريقة تانية بتعتمد مثلا، وانا برضو جربت منها جزء او عملتها متعمد علشان اوريكم واشرحها لكم، اللي هي البلور. مثلا بدل ما يكون الشكل بتاعك له حدود بالطريقة دي او الظل معمول له حدود، ممكن تعمل الشكل وتحط له من قائمة افكت بلور او جازيان بلور. لاحظوا هنا مثلا لو رحت على الابيرنس هتلاقي حاطط له جازيان بلور مديله 9.4. خليني مثلا نعملها 0، تلاقي الشكل بقى بالشكل ده مفيهوش بلور. لكن لما كنت اعمل له بلور كان مديني شكل الظل شوية او اللون الغامق شوية. تمام. ففي اكتر طريقة للرسم على الالستريتور تقدر انت تشتغل بيها زي ما انت عايز. اختيارك للصورة مهم جدا، لان الصورة بتعتمد على الظلال والإضاءة اللي فيها. كل ما كانت الظلال كتير، زي مثلا صورة محمد إمام هنا أنا رسمتها طبعا هنا في ظل كبير اللي هو الدقن بتاعته أو اللحية بتاعته، وفي هنا إضاءة مثلا اللي هو الوش، في أجزاء كتير فيها إضاءة وفيها أجزاء فيها ظلال، فبالتالي هتعذبك والنتيجة مش هتطلع مرضية قوي، لأن هتحتاج أجزاء كبيرة من الظلال عشان انت تضيفها للرسمة. يعني مثلا نضيف ظل هنا، ضيف إضاءة هنا، ضيف ظل هنا تاني، وهكذا ضيف أكتر من شكل. كل دي ظلال برضو، التجاعيد دي كلها أشكال منفصلة، اللي فوق العين برضو دي أشكال منفصلة، الإضاءة بتاعت الأنف دي أشكال منفصلة. لكن لو رجعنا بالنسبة مثلا لرسمة ياسمين عبد العزيز، لاحظ إن الظلال اللي فيها قليلة جدا، مش زي ظلال الصورة اللي فيها محمد إمام. فعلشان كده برضو لازم انت تراعي الصورة اللي انت هترسمها، تختار صورة ما يكونش فيها ظلال ولا إضاءة كتير، بحيث ان تطلع النتيجة معاك كويسة. تمام. تعال نبدأ على طول في الشغل. طبعا انا بفتح ملف جديد، خلينا نفتح ملف جديد. وانا زي ما انتوا عارفين بحب الوان RGB، ما بحبش CMYK غير اذا لو انا هودي الشغل مطبعة. تمام. بديها اي مقاس مش هتفرق، وبعدين create. تمام. خلينا نروح على النت نجيب صورة اي حد من المشاهير
ليه بقول حد مشهور؟ لأن غالبا المشاهير بيكون صورهم إضاءتها عالية، في نفس الوقت الريزوليوشن بتاعها قوي، الألوان بتاعتها متعالجة والكاميرات نظيفة. لكن لو الصور الشخصية بتاعتنا حتى لو بجوال نظيف بيكون برضو فيه ظلال كتير، بيكون الإضاءة بتاعتنا مش متظبطة، الألوان برضو بتكون مش قوي. لو انت عندك صورة شخصية وعاوز ترسمها، حاول ان انت تظبطها الأول وتختار صورة مفيهاش ظلال كتير عشان ما تتعبكش في الرسم. انا مثلا ممكن اختار يسرا كحد مشهور، اي حد يعني. نجيب صور، حاول تجيب صورة يعني مثلا دي برضو مناسبة، صورة تكون ما فيهاش ظلال كتير، ما فيهاش تجاعيد كتير، بحيث ان هي تريحنا في الرسم. خلينا اعمل سيف. تمام. بعد كده بروح لبرنامج الستريتور، بعمل فايل وبعدين بليس، وبعدين اختار الصورة اللي انا نزلتها. تمام. واجي اسحب بالطريقة دي. لو مثلا عايز تصغر الارت بورد بتاعتك شوية وتعمل لها لوك، وبعد كده نفتح لير جديد علشان نبدأ الرسم عليها. تمام. آه مبدئيا انا هشتغل بطريقة آه انا بحبها، ان انا الغي الستروك والغي الفيل من الشغل خالص. ليه بقى؟ لان مثلا نفترض ان انا دلوقتي خدت اللون ده وهعمل رسمة الوش. يعني انا هرسم اي حاجة دلوقتي، لسه ما بدأتش الشغل، بس عشان اضرب لكم مثال، نفترض ان انا عملت الوش بالطريقة دي. ف هديله فيل مثلا اللي هو الوش، فهتلاقيه خبالك بقية التفاصيل. انت مش هتعرف ترسم كده. فعندك طريقتين، يا اما تفتح طبقة جديدة، تمام، وتقفل الطبقة دي وبعدين ترسم الشكل اللي بعده. مثلا نفترض ان رسمت العين، تمام، وبعدين تعمل لها الفيل بتاعها، تمام، وبعدين تاخدها كات كنترول اكس وبعدين تنشط الطبقة اللي مخفية، وبعد كده تعمل كنترول اف علشان تحط العين على الشكل القديم، وتبدأ تجمع كل الأشكال اللي انت بترسمها في الطبقة دي، مع انك انت بترسم في الطبقة اللي فوق، بس كل شوية تعمل كنترول اكس. دي طريقة برضو كويسة يعني. لكن الطريقة اللي انا هستعملها ان انا هرسم بدون فيل وبدون ستروك، فبالتالي هيبقى عندي بالنسبة لي مجرد خطوط. بعد ما انتهي منها كلها احاول ان انا اديها الالوان بتاعتها، ويبقى كده اشتغلت على طبقة واحدة، ما احتاجتش طبقة تانية. تمام. خلينا نبدأ. انا هسرع الفيديو علشان ما ياخدش وقت طويل، بس ممكن انت تقدر تبطئه من اعدادات اليوتيوب. تنزل على الترس اللي تحت على اليمين، تضغط الاعدادات، وبعد كده تختار السرعة وتختار نص او ربع، فبالتالي هتبقى بطيئة معاك لو انت حابب ان انت تشوف الشكل البطيء. طبعا العينين هي اهم حاجة، هي اللي بتبين لك الصورة اذا كانت شبه الاصل ولا لا. يعني حاول ان انت تركز جدا في رسم العين وتكون متشابهة جدا، عشان لو مش شبه العين الاصلية الرسمة بتطلع كلها مختلفة. تضغط select all او control A علشان خاطر تشوف اللي انت رسمته واللي انت لسه ما رسمتوش. كده يعتبر انا خلصت العينين. ناخد الحاجب اليمين.
طبعا لو انت احتجت ان الفيداليتي بتاعة البنسل تول تكون اعلى علشان يديك انسيابية اكتر، مفيش مشكلة. باجي دلوقتي اعمل كنترول A علشان اشوف الخطوط بتاعتي. لو انت محتاج ترسم لسه اماكن ممكن تكملها، مفيش مشكلة. دلوقتي انا رسمت معظم الاشكال اللي موجودة. تقدر دلوقتي تبدأ في التلوين. ازاي بقدر الون؟ بروح على، طبعا بضغط كنترول واضغط في اي مكان فاضي بحيث ان انا ما اختارش حاجة، وبعدين احدد اداة الدايركت سيلكشن واحدد اداة الاي دروبر. تمام. الموضوع ده مهم جدا يا جماعة، ركزوا فيه. شوفوا ازاي بتقدروا تلونوا. انا محدد الاي دروبر وماسك الاي دروبر. تمام. لما بضغط كنترول الاي دروبر بتحول لدايركت سيلكشن. بقدر ان انا اختار اي شكل. تمام. وبعدين مجرد ان انا اسيب الكنترول بتحول تاني اي دروبر. انا دلوقتي اقدر اسحب اللون بالشكل ده. تمام. احدد واخد اللون اللي تحت، احدد واخد اللون اللي تحت. اضغط كنترول جيم علشان ارجع الشكل بتاعي ورا زي ما انا عايز. مثلا انا ضغط كنترول دلوقتي بحدد الشكل وبعدين بالاي دروبر بختار اللون اللي انا عايزه. مثلا احدد الشكل كده واختار اللون اللي انا عايزه، احدد الشكل واختار اللون، وهكذا. تمام. لو عندي شكل فوق شكل بحاول ان انا اديله ترتيب مختلف. لو عندي شكل مش متظبط زي كده بجيب اداة الدايركت سيلكشن احاول ان انا اظبطه. تمام. بالشكل ده. كنترول A علشان تشوف الاشكال اللي باقية لسه متلونتش، واختار اداة الاي دروبر زي ما تعودنا. اضغط في اي مكان فاضي وبعدين احدد الباس اللي انا عايز الونه واختار اللون اللي انا عايزه. تمام. هاجي على الشكل اللي بعده، نفس الحكاية. كنترول تحديد اختيار لون، كنترول تحديد، سيب الكنترول اختيار اللون، كنترول جيم، وهكذا. هنا انا نسيت ارسم شكل، ببساطة تقدر ان انت ترسمه. طبعا ما تكونش محدد اي حاجة. ده الشكل اللي انا وصلت له حاليا. طبعا بعد كده انت بتحاول ان انت تقفل الفراغات اللي زي دي. يعني مثلا الشكل اللي تحت تقدر ان انت، خلينا نفتح اللون ده شوية. لو انت عايز تغير لون بتعمل له نوفل وبعد كده ترجع تجيب الاي دروبر وانت محدد الشكل وبعدين تختار الفل اللي انت عايزه بالشكل ده مثلا. تمام. تحاول ان انت تظبط الاشكال بتاعتك. لو انت عايز بتكمل بالرسم بعد كده وانت عندك الاشكال دي موجودة عشان تشوف شكل الصورة الاصلي اللي في الخلفية، بتعمل طبقة جديدة
وتشيل العين من قدام الطبقة اللي انت رسمت فيها خلاص، وبعدين في الطبقة الجديدة دي بتبدأ ان انت ترسم الاشكال اللي ناقصالك. بعد كده باخد كل الاشكال من الطبقة دي، بعمل كنترول A، كده انا حددت كل الاشكال اللي انا رسمتها، وبعدين كنترول X كده انا اخدتها قط، وبعدين ارجع للطبقة الاساسية واظهرها، وبعدين اعمل كنترول F علشان انسخ الاشكال اللي انا رسمتها للطبقة الجديدة تاني. تمام. ببدأ بعد كده ان انا اظبط الاشكال بتاعتي او الشيبس على اساس ان هي تكون الشفافية بتاعتها اقل شوية. مثلا هنا انا عايز اقلل الشفافية شوية، تبدأ ان انت تظبط كل شكل زي ما انت عايز. مثلا الشكل ده اعمل كنترول اكس واروح للطبقة الاساسية، واعمل كنترول اف واقلل الاوبيسيتي بتاعتهم شوية، بحيث ان هي بس تديني تفاصيل كده خفيفة. الشكل اللي انت عايز تقلل الاوبيسيتي بتاعته اكتر حدده لوحده، مفيش مشكلة. بتبدأ تطلع معايا الرسمة بالشكل ده زي ما انتم شايفين، بس طبعا يعني زيادة مع التظبيط بتظبط معاك وبتكون شكلها كويس. ممكن ان احنا نحط الوان مختلفة، ممكن نحط الالوان الفاتحة دي، لكن علشان بس وقت الدرس انا حبيت اوريكم الطريقة، وان شاء الله تكون سهل عليكم، وعاوز اشوف اعمالكم ان شاء الله. بعد كده باذن الله ممكن نبقى في حلقة تانية نشرح الديجيتال ارت على الفوتوشوب في حلقة خاصة لدروس احتراف الفوتوشوب. شكرا لكم، كان معاكم محمد البابلي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.